9. احنا عايزين 63. عندنا 39 قد عظمه اللي فاتوا دول شيء. طبعا نشوفه في الاخر، نشوفه في شويه يقول لسه، بس اول ما اخلص اوصل ايه يقول لك كلمه ثانيه. خلي بالك كل اللي فات مش رؤوس ايه الا واحد. هل تعلمون او الدم؟ يا عبادي فاتقون يقول ايه؟ جواب. يا عبادي فاتقون لا بتقول ايه؟ هو إيه المثال عندك بيقول ايه؟ عبادي فاتقون خلف الجنة. ها؟ عبادي فاتقوا خلف الجنة. الآية بتقول ايه عندك؟ لا الآية في القرآن بقى ده هو بيقول لك يا عبادي فاتقون. يا زخرفا فاتقون. ها فين عندكم عبادي فاتقون؟ عندكم ايه؟ تكون يا تقول يا اولي الالباب دي مش انا بقولها على رأس آية واحده بس اللي عندي. في التسع كده. ها؟ فبشر العباد الذين يستمعون ادي واحد. لا انا عايز اللي بعدها متحرك اللي انا اقصدها. سيبك من بشر العباد دي بقى لها سنه. والليل اذا يسر. مش عندك فيسر الى الداعي مش عارف ايه. هي دي اللي المذكور عندنا اللي بعدها متحرك. انما السكن اللي بعدها ساكن ديت يعني مش عندي. خلاص كمل. بقول وكل رؤوس الآية ظن. رؤوس الآية 86 86 فاتت واحدة اللي هي قلت لك يس نتكلم على بعدها متحرك. يتفضل كام؟ 85. 59 منهم خاصين بيعقوب. لم يذكرهم الشيخ هنا. وفي عندك 9 كلمات قوم 19 مرة لورش مع يعقوب من رؤوس الآية. نذير ونكير هنقولهم. يفضل عندنا كم يا مشايخ؟ خدنا واحدة اللي هي ياسر وقت 19 يبقى 20 20 و59 79. يتفضل من 86 كده. ها؟ 7 تمام كده؟ طيب اكتب بقي 7. شوف عشان نجيبهم نجمع السبعة ونشوف مين اللي راح وياهم. ما انت تعمل كده جدول لنفسك بقى. يبقى عندك 59 بتوع يعقوب لوحده. 19 يعقوب وورش. بتقولوا فاضل واحدة ولا فاضل كام بقى؟ 19 والدولار هيدوك قلتوا اتفضل 8. خدت انت ياسر وخلي يقولوا باقي 8 عشان نجمع ال8. ما انت عارف ياسر بس بجمع حتى من ضمن اللي انت عارفه. ياسر وفبشر العباد بتاع فبشر عباد والكلام ده كله. ماشي؟ عايزين نجمع ال8 دول. يبقى عندك رؤوس الآية كم قسم؟ 3. ناخد ال 59 الاول كده نشوف ربنا يعمل معانا ايه. يلا قول بقى. ها؟ حد عارف 59 اللي يعقوب لوحده فيهم؟ اكتب. اما القسم الاول وهو الذي انفرد به يعقوب وجملته 59 فهي على الترتيب او فهي على النحو التالي. 1
فارهبون مرتين، البقرة والنحل. فاتقون 4، البقرة والنحل والمؤمنون والزمر. وأطيعون 11، 8 في الشعراء، و3 آل عمران والزخرف ونوح عليه السلام. اللي بعد كده ولا تكفروني، اشكروا لي ولا تكفروني، بقرة. ودي المفروض تتكتب قبل واطيعون، لأن واطيعون أولى كان عمران، معلش. تمام؟ ولا تكفروني بتاع سيكون. ننقل، خد عندك كيدوني بتاع ولا تنظرون 3 مرات، اكتب ولا تنظرون، ولا تنظرون 3 مرات. الأعراف ويونس عليه السلام وهود عليه السلام. تمام؟ انقل. فأرسلون في يوسف، ولا تقربون في يوسف، أن تفندون في يوسف. واحدة واحدة واحدة. مآب ومتاب في الرعد. عقاب 3 مرات، واحدة في الرعد، واحدة في غافر، واحدة في صاد. تفضحون وتخزون في الحجر. كل دي رؤوس آية، خلي بالك. تفضحوني في ضيفي مش معانا، تخزوني في ضيفي مش معانا، دي الكلام ده خدناه. تخزوني فيه، فاكرين لما قالوا تخزوني فيه؟ قلت لك عشان نطلع اللي هي رأس آية اللي يعقوب هيقولها. كم كده لغاية دلوقتي؟ إن لقيته 30 يبقى كويس. كام؟ 29. كم دكتور؟ 29. كم؟ واحد وكم؟ 31. اليوم 31. ما أنا واقف عشان أنا النص كده باخد نفس أنا أروح. وصل المسيرة بقى. خد عندك فاعبدوني 3، 2 في الأنبياء وواحدة في العنكبوت. تستعجلوني 1 في 2، 1 في الأنبياء والثانية في الذريات. خلي بالك الذريات فيها 2، الأولانية مالكش دعوة بيها، إنما الثانية في الذريات اللي آخر السورة يعني. فإن الذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلوني. تمام كده؟ يستعجلونك تستعجلون. يا سيدي بعضها يعني وانت ما تدوش معايا بقى، انا بجمعهم. انا بقول لك الثانيه في خلي بالك معلش. نخش تاني، هات المؤمنون بقى. المؤمنون بما كذبوني 2 في المؤمنون. قال رب انصرني بما كذبوه، مش كده ولا ايه؟
2 في المؤمنون. خد عندك وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعوني قال اخسأوا فيها ولا تكلموني. 3 خص على الشعراء دي فمليانة. خدت 8 وأطيعون. كل دي يدخل بقراءة يعقوب سيدنا بيقرأ في سورة الشعراء. ما ساعات كان هو شغال في هات السكت كل سنة وأنت طيب. ده ساعات بيقول لك خلي بالكم عن تنزلوا الشياطين بيقولوا هاي سكت في الشياطين. ما هو يا ريت يظبطوها. انقل يا عم الشيخ. شوف بقى انا شوف بقول لك ايه، خدت 8 واطيعون وهيجي لك كمان 8 متفرقات في سورة الشعراء. يبقى الشعراء لوحدها فيها 16. اكتب يا سيدي ان يكذبون. خلي بالك يكذبون، ان يكذبون فيها قراءات 2، واحدة هنا في الشعراء وواحدة في الايه؟ لا القصص. قال سنسد عضدك بأخيه. بس يكذبوني اللي بعدها قال هيجيبها لك بعد شوية. يكذبوني قال تعرف ان انا بكلمك على بتاع القصص، انما انا بلاقي لك اللي ما نفس القصة. اني اخاف ان يكذبوني ويضيق صدري ولا دي بتاع الشعراء معانا. انما يكذبوني قال سنشد عضدك هيجيبها لك بعد شويه. خلي بالك هتبقى من ال8 يا شيخ رشاد. هتبقى منين؟ من ال8 اللي هم اللي احنا عاملينهم على جنب. ماشي؟ اللي مرؤوس اي برضه بس مش لوحده، مش يعقوب. ان يكذبوه. الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين. يشفيك رؤوس الآية كلها. والذي يميتني ثم يحيين. وعندك كذبون قال رب انصرني بما كذبون برضه موجودة. في ربع قال أنا من قد تبعك الأرزلون. أيوه المصحف الشبل ده. خلاص كده. الآية بتقول إيه؟ قال وما أنا لا قال رب انصرني بما كذبون. أيوه الحين ليها اسم. لا قال بشر ما كذبون إيه؟ قال عمنا قليل لا ما احنا في الشعراء في ربع قال ربنا قد تبعك الأرزلون. لا مش هارون لسه. فافتح بيني وبينهم فتحا ونجيني ومن معي من المؤمنين. ولا اللي هي اللي بعد في المهم قال بما كذبوه كده كام؟ واذا خلقني فهو يهدين، واذا يطعمني ويسكين، واذا مرضت فهو يشفين، واذا يميتني ثم يحيين. وبما كذبون قال رب ان قومي كذبون. الله يفتح عليك. قال رب ان قومي كذبون فافتح بيني وبينهم فتحا. كده 5 ولا عندك ايه؟ 6 كويس. انا عايز 6. اكتب بقى ايه؟ سيهدين 3، واحدة في الشعراء، واحدة في الصفات، وواحدة في الزخرف. تمام كده؟ أن يقتلون. شوف أنا بخليها في الآخر أهو. 2، واحدة في الشعراء وواحدة في القصص. تمام؟ عيد كده بتوع الشعراء كم واحدة كده؟ 8. ليه بقى؟ لازم يكونوا 8 عندك. 8 مش انت قلت 8 بالك شويه بتقول لي 6 ضفت عليها ان يقتلون مش كده وسيهدين واحده تاخد واحده بس بتوع الشعراء يبقى 8 وال8 بتوع واطيعون بس 16. تمام كده؟ خش على النمل. تشهدوني وده لما احب اختم لك اقول لك ايه؟ كل تشهدون في القران مفتوحه الا واحده اللي هي بتاع النمل. ما كنت قاطعه امرا حتى تشهدوني. شوف نحفظها مش عشان حاجه عشان يعقوب. انما ايه؟ وانتم تشهدون في البقره وآل عمران تشهدون مش مفتوحه كلها. انما تشهدوني بتاع النمل هي اللي مكسوره
انقل ياسين. ها خش عليه تاني بعد كده، اقرب حاجه ليك خش على ياسين. فاسمعوني. تمام. خش بعد كده على صاد. كيف كان عذابي. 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 صاد. ها؟ لا ما هو دي يعقوب لوحده اللي يسوي. ما احنا قلنا عقاب خدناه. لا مش عذاب ولا نصب. لما يذوقوا عذاب. الآية بتقول ايه؟ ها؟ بل لما يسوقوا عذاب. خلاص بل لما يسوقوا عذاب. خلاص كده بقى. انقل. ها؟ خش على سورة الذريات ما تزعلش. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدوني ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعموني. يطعمنا بكان اخر ايه. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدوني ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعموني. كل سنه لوحديه اكيد كده هتلاقيهم ان شاء الله هتلاقيهم 57. فبقى فاضل 2 بس هبيعيد براحتك بقى. إن كان لكم كيد فكيدون بتاع المرسلات. كيدون في المرسلات. آخر واحدة ولي ديني الكافرون. بس عندهم كده الله يكرمكم، بس عندهم عدة مظبوطة. ينفعوا؟ الله يخليك. عشان اكون سيبنا حاجه. لكن لا انت ما لحقتش عيد. ما زفتش. انت بتغني بالعربي. مظبوط الحمد لله ربنا يكرمك. بس انا مش قادر اعيدهم تاني بقى. انا بمشي بترتيب الصور مره واحده عشان ما ارجعش تاني. ها